200 طن ذهب سرقتن وبعتن لروسيا، أكثر من 30 مليار دولار كمان سرقتن وبعتن لروسيا. البلد صفيت على الحديدي، فلست، ما ضل فيها شيء. شلون؟ ألبوم صور صغير ما عرفت تاخده معك، لك ألبوم صور يا زلمي، حطه بالشنطة وروح بلا فضايح آخر عمرك. لك ليش عملت بحالك هيك؟ ليش؟ شو كان بدك بكل هالقصة؟ العملة اللي عملتها فينا كبيرة كتير، كبيرة كتير يا بعد. أنت ما عملت كرامة لحالك ولا لأولادك ولا لأختي. السلام عليكم، إن شاء الله تكونوا بخير وأنتم عم تتابعوا هذا الفيديو. إذا طلعت بوجهكم لا تنسوا تعملوا لنا اشتراك وتحطوا like للفيديو يا أحلى ناس. بالمناسبة وصلنا 2000 أخ وأخت بفضل الله ثم بفضلكم. هذا رقم قليل بالنسبة لكم، لكن رقم كبير وبيعني لي كتير. فكر حالك رح تصير YouTuber مثل هالناس ويصير عندك آلاف وملايين المشتركين؟ انت ما دخلك، لأنه أكبر القنوات وأعلاهم المشتركين بلشوا بمشترك، وأنا واثق إنه رح أنجح بإذن الله، بفضل الله وبفضل المتابعين. مزبوط لما لا؟ بنجي لأول صورة لرئيسنا الكفو. ايه يا أبو البيش ما تبلى، شوفوا هالنوم اللي على الرئيسية، ما يبلى وما يتخ، لابس أبيض. شوفوا يعني ما بتحسوا فيه كل شغلات الأنوثة إلا إنه يكون في جنس من الرئاسة أو شيء. لو قاعد ومسطول، شوف هالطول انتو ما شاء الله من أول الصفة إلى آخرها. هذا رئيس دولة. تفرجوا، يعني لا هو مزوي ولا هي مزوقة، يعني مثل هي مثل المزهرية. يا ربي ما تواخذنا عم نتجبر، بس هني والله منظرهم غلط. هو ما شاء الله أطول من البرداي. تفرجوا، مبين مثل الملكان اللي بيوقفوه على المحلات، بس هدوك أحلى بشوي. هون زيتونة وباباي. شوفوا هون عم يلبسها ذهب، يا الله. ما أنا صغير يحطوا غناية يا صايغين الذهب. فرجوا قفص صدره، يا الله. يخرب بيته على الذوق، ويخرب بيتها هي على الذوق كمان. الله لا يوفقهم. تحذير، الصور اللي بعد شوي مقرفة، يعني الحوامل اللي عم يتوحموا، أي حدا عنده حساسية ضد القرف لا يحضر هدول الصور، لأنه شيء مخزي ومقرف. شوفوا لهاي الصورة، هون عنا الجحش شايل، ما بعرف يمكن بقلاتشي هاي عندهم بالقصر. الله ريتني أبراح على الشرط. لا مطبينا بعض أزرق بأزرق. الشحاطة، لحظة على الشحاطة، أبو أبو واط. الله ريتني أبرو. وهاي أبو البيش كان هون بيع موتورات شي من قريب، وطبعا الصور برعاية كلسونة حياتي. كيف بالله كيف طالع على الموتور، ما بتحسه راكب على صوص؟ وهذا هذا هذا كيف كان مستلم البلد ما بعرف. يا رب بلا جبرة، يا رب تسامحنا، عم نتجبر على خلقة الله. بس شكله غلط يا جماعة عن جد. لذلك أنا قلت لكم الحوامل اللي عندهم أي حساسية أو شيء لا يتوحموا هيك شخصيات خرية. يعني خدوا هاي الصورة بحياة ربكم، هاي على البحر، ها هاي يعني لازم الواحد يلبس مية وشرط. شوف هذا ما بعرف هذا لمين لحده، لأنه ال quality تبع الصور ما بعرف كيف طالع. أبو البيث مبسوطين، أبو البيث مبسوطين. والله لابق للشوحة مرجوحة لأبو ريص بقى. الله يلعنكم بقلب بعضكم. هاي الصورة عالم تاني، هون ما مبين كلسون، ما مبين ميو، ما مبين شرط. هون يمكن الشب لابس string بعيد من هون. طلع المنظر يا جماعة، لاحظوا على التمشيط على الدقن كله مدروس، يعني مبين من شكله تبع رئاسة. تفرجوا دكتور عيونها ما تستهونوا فيه، ما انه حي الله، ها تفكروه زبال من سوق الجمعة، لا هذا تبع رئاسي. كل صوره والبوكسر يعني على الشوارب، يعني بيعجبكم. الو كيفك يا فوتوغرافي، شو اخبارك؟ ايه والله وانا الحمد لله كمان. شو بدي اقول لك، اليوم وصلتنا دزينة بوكسرات، بدي اعمل جلسة تصوير، فاضي؟ يلا تعال مسا، انا هلا عم شوفون ومبسوط فيهم كتير، انا بحب البوكسرات، العيلة كلها جايبة بدنا نتصور. يلا bye. وهي هون لا تقرفوا الفوتوغرافي بالثور الأتن. فوتوغرافي نخب أول. بوالين، يا الله دخيلك شي بلعن نفس، لك ريتني قابرك وقتها تصورت. مين طالب منك تخلي ذكرياتك؟ ينعنك انت وذكراك. طلع اسنان، يخرب بيت سنتك قديش كم سنتي رقبتك؟ الله ريتني اقصف هالرقبة. هلا جماعة الفوتوغراف اعتزلوا القصص، اعتزلوا التصوير. هون شب صاير مصوراتي، يعني ديروا بالكم. نخب أول. ضفدع البحار، عفوا بشار البحار، يعني اللي فوق الأرض ما خلصوا منه واللي تحت الأرض ما خلصوا منه، أكيد نازل يتصيد سبونج بوب، ما في مجال. يعني مثل ما بتعرفوا مبين عنه سمكة حوت قرش بالبحر، ما بيهمه شي، سبيح ماهر، أخو ماهر ما بده يطلع. هاي الصورة للجحش الكبير، لا تقرفوا أبوه لبشار، يعني قال الكلب طالع لأباه مثل ما بيقولوا. تفرجوا يعني عضلات يا أخي. مين قال لهم إنه هني جون سينا، أندرتيكر؟ مين اللي قال لهم إنه عندهم جسم كويس؟ يا جماعة الأجسام تقرف. تفرجوا على المنظر، هدول قال كانوا حاكمين بلد، يا الله دخيلة. نصيحة للنسوان حوامل، لا تتابعوا هذا الفيديو ولا تشوفوا هيك صور بتلعن النفس، ديروا بالكم ها. الله يلعنك. طلع هذا الكلسون شرع ها، بيجي صدر مع فخاد. لقيتها بالغلط العلم السوري هو برعاية البوكسرات تبعت بيت الأسد. هاي الصورة لمين يا حزركون؟ هاي لأخنزر وألعن وأنجس وأوسخ وأزبل وأخرع عيلة بالتاريخ. لكن شوفوا والله، شوفوا يعني كل أشكال، شيء بلعن نفس، شيء بيجيب الإسهال الشديد، شيء مقرف، شيء لعين. لك الله يلعنكم، الله يلعن هالعيلة من ولد الولد لجد الجد. الله يلعن كل واحد بيقول أنا من بيت الأسد. في عليكم هاي البزقة من الشعب السوري لإلكم يا كلاب. هون بنكون وصلنا لنهاية حلقتنا يا جماعة. أنا بعتذر من كل حدا شاف الصور وإجا بيستفرغ أو لعت نفسه، وأنا بعتذر على المناظر المقرفة اللي شفتوها بالفيديو. ويمكن أحلى شيء بالفيديو هو أنا، لأنه هدوك الصور على المزابل، بس اضطرينا نعمل عليها ال reaction لأنه عن جد شيء مسخرة عن جد. يعني أنا بستحي إنه هذا كان رئيسنا، بستحي أطلع صورته قدام العالم. هدول عيلة كلاسين وبوكسرات. إذا عجبكم هذا الفيديو لا تنسوا تعملوا لنا اشتراك وتحطوا like للفيديو وتفعلوا جرس التنبيهات ليوصلكم كل جديد يا أحلى عالم. وألف ألف مبروك مجددا النصر للشعب السوري، والسلام عليكم. ولهون نكون وصلنا، ولهون، ولهون.